ما راح أحكي بشي زين، أوكي؟ كل شي صار قبل ما حنحكي فيه، بيجي وقته. بطلتني همك زين، كل اللي بيهمنا هلا إنك أنت تكون منيح. Okay, I totally understand شو عم تقطع. أصعب شي بالحياة إنه الواحد يخسر شخص من عائلته، وفي أصعب منه. Sometimes الحياة مانا فير أبداً، بس الحياة آخر شي بدها تكفي، وأنا عم بحس معك وبعرف بشو عم تقطع. هيدي الكارثة وقعت علينا كلنا. دقيت لك ما بعرف كم تليفون ما رديت علي، حكيت مع سمية، ما حدا كان يعرف انت شو عم تعمل ولا وينك ولا شو عم تقطع. قتلتني همك، حقيقة كل شي رح يرجع منيح، اوكي؟ تراست مي. موضوع الشغل ما تفكر فيه، كلنا رجعنا على الشغل وعم نشتغل لصالح الشركة. Don't worry about it. انت ما تفكر بشي ابدا، بس فكر بحالك. انا بدي ارجع اشوف زين اللي كنت بعرفه. وانا حبك زين، ما بتركك. ايه أنا آسف. طول فمك.